شوف البردي، البردي كله، كله القاع كلها بردي. شوف اليوم الثلاثاء دولة الكويت تجاه ام الهمام. شوف الثلج، شوف الثلج حدر. شوف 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 الثلج، شوف الثلج تحت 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 تحت، ثلج بردي، لا اله الا الله. هذا باتجاه منطقة ام الهمام. شوف الثلج، شوف الثلج، كل القاع بيضة، لا اله الا الله. اللهم طيبا نافعا يا رب. القاع كلها بيضة بيضة. والله مبطي ما شفت الشيء هذا والله العظيم. كله ثلج، ثلج بردي. له تقريبا أكثر من 15 دقيقة هو بردي. حياك الله يا عم. السلام عليكم. سلام. كيف الحال؟ خير، جعلك بخير. امورك طيب؟ ايش تقول بهالاجواء؟ الله يسلمك. يا مرحبا.